أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يقول المضحي عند ذبح الأضحية: بسم الله والله أكبر، اللهم هذا منك ولك، هذا عني. وإن كان يذبح أضحية غيره قال: هذا عن فلان، اللهم تقبل من فلان وآل فلان، ويسمي نفسه. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: ضحى النبي صلى الله تعالى عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين، ذبحهما بيده وسمى وكبر، ووضع رجله على صفاحهما. رواه البخاري ومسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يقول المضحي عند ذبح الأضحية: بسم الله والله أكبر، اللهم هذا منك ولك،